ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا شوفوا بقى النهارده كده هنعمل بقى حاجه حلوه. ما عندناش ايه حاجه حلوه في التلاجة ولا فاكهه خلصت. قلنا ايه؟ عندي ده كيلو الا ربع كنافه سليمه زي ما هي كده، مش هقطعها. بصوا اهي سليمه زي ما هي كده، حتت كده اهي اهي، شايفينها كده اهي كده. تعال الاول هعمل الحاجه اللي هتتحط على النار. الاول عندي كده نص كيلو لبن اهو، ده نص كيلو لبن هفضيه كده في الجزرونه كده. وعندي دول كده معلقتين اتنين نشا زي ما انتوا شايفينهم كده، هم اللي عندي ما عنديش غيرهم. هنزلهم كده عليهم، مش هحط سكر الا لما اللهم صل على النبي ما تنزل احط لها ورقه الفانيليا دي، ورقه الفانيليا دي مش هحط لها سكر. هنعمل النهارده ايه؟ صينيه كنافه كده بالقشطه، بس ايه بطريقه جديده، مش هفركها زي ما تتحط في التلاجة وكده. هنعملها النهارده بطريقه جديده وسهله عن اللي بتتفرك كمان. قلبت كده اللهم صل على النبي النشا في قلب اللبن كده اهو، بس اهم حاجه ايه ما يزقلطش مني عشان بس اللبن ساقع ساقع قوي كمان من التلاجة. اقلب فيه شويه كده اهو كده اهو. دوبته كله احطه بقى على النار واوطي عليه واقعد اقلب فيه. شربات حطيت كوبايتين اتنين سكر على كوبايتين اتنين ميه. الشربات ده لا تقيل ولا خفيف، حاجه كده وسط كده زي ما انتوا شايفين اهو. وعندي الكنافه حتت كده مش هقطعها، هطريها بس كده علشان ايه هي كانت في التلاجة ما اتحطتش في الفريزر. هطريها بس كده اهي، واللي هطريها احطها على جنب. هجيب الاول كده صينيه، صينيه تيفال، صينيه المونيا، اي صينيه بيركس، اي صينيه عندي. هجيب كده اللهم صل على النبي بطرمان السمنه، واخد منه كده، اجيب بس معلقه، اخد منه معلقتين كده في الارضيه بتاعت الصينيه اهي. انتوا عارفين اساسا ان الكنافه بتعشق حاجه اسمها سمنه اهي كده. دهنتها كلها كده في الارضيه. الكنافه اللي انا طريتها زي ما طريتها كده زي ما وريتها لكم كده، طريتها كده علشان ايه بتبقى، انتوا عارفين ان الكنافه بتبقى ماسكه بعضيها كده. احطها كده اهي، واطري كمان. الرخام عندي اللهم صل على النبي نضيف. بصوا كده، دخل بس كده علشان المكان اهي. الحته اللي هطرها كده بصوا طريه وعامله ازاي. اخدها افرشها كده اهي في الصينيه واطرفها كده، مش شايله لها حاجه خالص. اخد غيرها هعمل الصينيه كلها كده اهي. عملتها كلها زي ما انتوا شايفينها كده اهي. وعلى الجناب زي ما قلت لكم الترابيزه نظيفه، دي اسهل بكتير من اللهم صل على النبي من اللي بتتفرك. اللي بتتفرك بتبقى ايه عامله عندي شويه. بص دي ملبساها كلها كده للصينيه. هجيب اللهم صل على النبي والتكيت بقى جامد اهو زي ما انتوا شايفين كده، التكيت جامد اهو. هجيب اللهم صل على النبي السمنه تاني، وهرش بقى تاني كده اهي كده في الدوريه اللي انا عاملاها في الوسط دي كده سمنه. بقلب بقى بقلب كده في المهلبيه اهو. القشطه اهي موطيه على النار قوي علشان ايه ما تلزقش وتكلكع كده اهي. معايا لغايه هنا
يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا. بس هي بدات تتقل اهي. ده المهلبيه اهي، اهي غليت اهي زي ما انتم شايفينها كده. هطفي بقى عليها النار واحط لها بقى ورقه الفانيليا دي كده. ما حطيتلهاش سكر علشان الشربات، كده كده هي هتشرب من الشربات اهي. قلبتها تقليبه حلوه كده بقى. انزل عليها في الصينيه. هجيب بس بتاع الماء بيها اهي، عشان ايه ما اسيبش فيها حاجه. اللي هسيبه كده كده مش هيتاكل علشان هي معلهاش سكر اهي كده. بصوا بقى اسهل طريقه للكنافه ام قشطه عن اللي بتتفرك وكده اهي. بصوا كده طوحتها كده في قلب الصينيه كلها. هجيب بقى الكنافه اللي انا اتطرفتها دي كده اهي. ايه رايكم بقى في الحلاوه دي؟ ولا تعب ولا اي حاجه خالص كده. هي بصوا بتغطي نفسها بنفسها اهي كده. وتسويها برضو يعني ايه، مش تحطها كده وخلاص. ولا تعب ولا اي حاجه خالص كده. هي بصوا بتغطي نفسها بنفسها اهي كده. وتسويها برضو يعني ايه، مش تحطها كده وخلاص. الكنافه دي اهي الحته، يعني ما تخليش لا حته عاليه ولا حته واطيه ولا الكلام ده كده. اسويها انا بقى كده براحتي كده. اللهم صل على النبي. اللي جناب اسويهم كده بسوا بعضها كده عشان ايه ما تبقاش حته واطيه وحته عاليه، تبقى ايه بسوا بعضها. بقى على الوش بتاعها بكام معلقه سمنه تاني كده اهي. وهدخلها الفرن بقى تحمر من تحت، اولع لها الشوايه او احطها في الفرن بالكهرباء من تحت ومن فوق، هتستوي الاتنين مع بعضيهم اهي. بس كده وادخلها الفرن. طلعت صينيه الكنافه من الفرن اهي. هقلبها بقى على الصينيه دي كده كده اهي. بصوا عامله ازاي طالعه من الفرن، عامله ازاي. همسك بقى الشربات ده بارد ماهوش سخن. بصوا كده بارد. هزقها كده الشربات، هي سخنه والشربات لازم يكون بارد اهي. هسقى الشربات كله كده. واما تشربوا بقى هسيبها كده، واما تشربوا هقطعها، مش هقطعها وهي سخنه كده. هقطع منها بقى كده اهي. هي ما بردتش قوي يعني ايه، هي بردت حاجه بسيطه كده. بصوا كده قولي لي ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه ده اهي. بصوا بتطلع دخان لسه زي ما هي اهي كده. الرقه بتاعتها ما شاء الله عليها احلى من اللي بتتفرك دي، وبتبقى مقرمشه عن اللي بتتفرك. بصوا بقى اللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده. اتفضلوا بقى كلوا معانا كنافه بالقشطه، واشوف وشكم على خير ومع السلامه.